নাস্তা খায় কবিলের মক্তবে আইতেছে ও كويس نوم على طول في النوم اي على طول نوم مشكلة بجرا مشكلة أنا بجرا أنا بمانا ما هي ممكن ناس هذا هي 4 سنة بعدين ما أنا كده أصلا ما في دايما ما في شغل تعالى لا لا ما في بس إذا أنا كده أنا تجربة ساكت إذا واحد مرة روش ساكت إيش أكل هلا ساكت ما في كلام هلا هذا بقى بزرع زي كده هنا أنا شغل بعدين صح؟ أنا شغل هنا بعدين أكل صح؟ أنا فكر 4 سنة بعدين